السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بأحسن الأحوال يا ربي وصحة جيدة. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم غنشارك معكم 3 أيام ديال النفيسة. المهم نشارك معكم غير بعض اللقطات لحقاش ما صورتش، غير اللي صوروا لي هكا البنات ما خديتش نصور. بما انني déjà انني مشاركة معكم السفوف والحلوه اللي درت المشتريات، نكمل معكم ما بديت ونشارك معكم كذلك 3 ايام اللي تنديرو. المهم اللي تنديرو في المنطقة ديالنا، حيت تختلف كل منطقة والتقاليد ديالها. وكذلك غادي نشارك معكم الفيديو اللي جاي الاسبوع وفيديو ديال العقيقة، علاش لا. المهم اول حاجة بديت معكم بها، المهم راه غير اللقطات اللي خديت. كما قلت لكم هنايا شاركت معكم البلاصة اللي فرشنا. المهم راه داكشي شعبي، شاركت معكم تنديرو 3 ايام شعبية. فرشنا في داك الصالون فراش شعبي غير بهذوك المطالق والزرابي، وهنايا والسفوف تا هما داروهم في دوك خنيشات الصغيورين والتمار وكاوكاو داروهم هكا في الطباسل. وكذلك وجدتو داك الكيسان ديال الاتاي وديال الماء، المعالق، المهم كاع داكشي وجدتوه وطلعوه الفوق، داروا لي واحد الطبلة باش يجيو قريب لهكا الصالون. وهنا دزت باش نوريكم القفطان اللي لبست. درت المهم صايبت هاد القفطان خفيف، ما درتش شي قفطان هكا ثقيل. انا تيعجبوني هكا القفيطنات تيكونوا خفاف تنلبس فيهم، ماشي بحال هذوك الثقال ديال السمطه وهذوك ما تيعجبونيش. المهم درت هنا غير خديت هاد الثوب هذا، المهم فيه البريو هذاك الشيء علاش ما احتاجيش ندير فيه لا عقيق لا والو، درتو هكا غير بعين وعقده غير نص طوق صافي. وخديت ليه هذاك الشال هكا، ما بغيتش ناخذ الشال حتى هو ازرق، المهم خديتو فيه الالوان باش يهرس لي داك اللون الزرق كامل ديال القفطان. وبالنسبة لهذا البلاطو تنديروه هكا تنحطوه للعيالات من بعد ما تياكلو، تنحطوه ضروري تيكون في اي نفيسة. المهم هنا تنحطو ديك الريحة، السواك، العكر، الكحول البلدي والحليب ديال اليدين. وتنحطو هاد الزليفه هادي تنديروها بزعفران والورد حتى هو تنطحنوه وتنخلطوها بما ورد. المهم هادي ضرورية ما تنديروها، خصوصا الا كان وليد ضروري من هاد الزليفه تنديروها هكا، تيديروها ما في النيف هكا، تيحطوا ديك بهذوك ديال الودنين حتى هما تنحطوهم باش يهزوا بها هذاك الزعفران، تيديروها هكا في الجناب ديال الودنين، وتيديروها هكا في النيف، ولا تيديروها هكا ما بين الحجبان، واحد النقيطه ما بين الحجبان. المهم هادو داخلين من التقاليد. وهنايا من بعد ما الشوربة ديال الهربر حتى هي تنديروها هكا بالمساخ، كنت لابسه وضروري ما تنديرو داك القطيب. المهم في واحد الزيف، المهم ما صورتوش معاكم، نسيت ما صورتوش حتى هو مع القفطان صافي، غير شديتو ماشي كان عندي، غير عطاتو ليا واحد السيدة هي اللي درتو، لحقاش حتى هي داخله من التقاليد انها فاش كاينه ولدتي وليد ضروري ما تديري داك، ما تلبسي داك القطيب صافي. هنا من بعد طلعت هكا الفوق تتلاو سميتو وبداو هذوك اللعابات صافي، وانا نطلع. كان هذا هو الفيديو ديالي. المهم نهار ديال 3 ايام ديال النفيسة، واخا كرا ما شاركتش معكم الفطور اللي تيديروها كان النفيسة وسميتو، شحال من حاجة ما صورتهاش هكا، ما تنقدرش نصور، تيكونوا معايا هكا الناس ما تنقدرش نصور، مازال ما ولفتش يكون شي حد حدايا ونبدا نصور داكشي باش. المهم نهاية الفيديو.